التصوير والمونتاج ماجد العبادي يقدم لكم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته وصحبه أجمعين. أما بعد، باسم محافظة البصرة الفيحاء عامة وقبائل زبير وقبيلة الرفيع خاصة، نرحب بالأمير عبد الله طلال هلال أمير قبيلة عزة، فنقول له أهلا وسهلا بك وحياك الله وبياك أنت والوفد المرافق معك. جئت أهلا ونزلت سهلا وضيفا عزيزا بين أهاليك ومحبيك، فأهلا وسهلا مرحبا، فأهلا وسهلا مرحبا يا من أتيتم دارنا، فمرحبا أيها الضيوف الكرام ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا وحيا. أيها الجمع المبارك، أيها الحضور الكرام، مع حفظ الألقاب والمسميات نرحب بكم، وتراحيبنا تمازج فصيحها مع العامي، ففصيحها يقول على الطائر الميمون يا خير قادمي، على الطائر الميمون يا خير قادمي، فأهلا بالعلا والمكارم. وعاميها يقول يا مرحبا ترحيبة ما لا حدود، ترحيبة يفخر بها الضيف والجار، اللي حضر يستاهل المسك والعود، واللي تغيب له جميلات الأعذار. فأهلا وسهلا بالحضور الكرام. والآن مع الشعر والشعراء ومع فاكهة الديوان يتفضل إليكم الشاعر خالد عجيل الجاسم، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القصيدة ترحيب بالشيخ عبد الله باسم قبيلة الرفيع عامر. أقول قال الذي في بدع الأشعار دكتور، شاعر يصيغ المفردات الجزائر، يبرز عن الشعار بين ومخبور، وقصايده زاحت كبار الهوايل. قال الذي في بدع الأشعار دكتور، شاعر يصيغ المفردات الجزائر، يبرز عن الشعار بين ومخبور، وقصايده زاحت كبار الهوايل. اليد على الجيفان لبت على الفور، جاب النوادر ما يقول الهزايل. اليد على الجيفان لبت على الفور، جاب الجزائر ما يقول الهزايل. وباسم الرفيع ارحب اليوم بحضور شاشن من شيوخ روائل، وانا فرحب بالذي دوم مذكور راعى الفعول النادره والجمايل. واقول فرحب بالذي دوم مذكور راعى الفعول النادره والجمايل. شيخ عنزه بالطيب وافي ومشهور، اللي مكانه فوق رؤوس الطوايل. الشيخ بن هزال وافي الشور، اللي يذل الخصم وقت الصمايل. عبد الله اللي نسى عباد مذكور، نسى الرجال اللي تحلى الثقايل. عبد الله اللي نسى عباد مذكور، نسى الرجال اللي تحلى الثقايل. من قوم من هزال لا نابع الصور، من قوم من هزال لا نابع الصور. شيخ مريد الشيوخ والشيخ زايل، الطيب الاساس القديم المقصور، وتشهد على ما قلت كله قبايل. واختامها يا شيخ بطلة بنور، نورت بلدنا يا زين الفصايل. وسلامتكم جميع. الخوي مانه وانا معايا خوي جاعد غاد، فهو محمد الشيخ حبيب، فليتفضل مشكورا. كنا ما سمع خليه يروح لسلطان. فلو سلامتكم. واسم عشيرتي الجشعم، انا ابو سران. نعم. وهذول عيالي اللي معي، وحنا نشكر رفيع، هذول مسبوقين على الطيب. واركم ذولا. ولد محسن الفارس. حنا مجهزين لكم شعر ويلغيها علي. هذا ولدي. توكل. اقول يا مرحبا يا مرحبا يا ابن هذال، يا مرحبا يا مرحبا يا ابن هذال، يا مرحبا بعداد
وابن السحايب اللي جدوده بالفعل مضرب امثال اخوان قتله يومها بني شايب. اللي جدوده بالفعل مضرب امثال اخوان قتله يومها بني شايب. تاريخكم ورث تدرس للاجيال من يوم وقت بالبسيطه نهايب. يلي لكم في عالي المجد من زال ما همكم لا جات بقعه نشايب. مشعل بن هذال قاله بالاقوال، مشعل اللي هو راعي قصيدته شيخ تعنزه. مشعل بن هذال قاله بالاقوال ترجع لنا بالراي شدم وشايب. ويا ما لبسنا للفخر كل سربال ويا ما سطرنا بالعدب كل خايب. ويا ما جدعنا بالوضع كل خيال ويا ما حملنا من الليالي مصايب. انا اشهد انه يختم القول بافعال من طيبكم طبتوا على كل طايب. قلته وانا ربعي على العز تختال نسل الجشاعم بالكرم والحرايب. وسلامتكم. ضيوفنا الشيوخ وعيان، يا مرحبا بضيوفنا الشيوخ وعيان. ترحيب وافي بالوجيه الفضيلة واهل هلا فيكم شباب وشيبان. في مجلس كل نشامة تجيله كل وباسمه مرحبا يا اهل الشام. ترحيب باسمي وباسم القبيلة. صلوا على النبي. القاف غنى قبل لا ينطق لسان هيض مشاعرنا وبيح صميله. القاف غنى قبل لا ينطق لسان هيض مشاعرنا وبيح صميله. كوسر مع الورقة وغنى له الحان شاعر جميل ومعطياته جميلة. في مجلس كله بني عم واخوان من كل صوب وكل ديرة تجيله. يا مرحبا يا عالي الراس والشان، يا مرحبا ترحيب وفي مقيله. يا مرحبا يا عالي الراس والشان، يا مرحبا ترحيب وفي مقيله. عبد الله الهذال بالله عنوان للطيب والناموس ما فيه حيله. شرفتنا يا امير يا طير حوران يا النادر اللي نظرتك مستحيله. شرفتنا يا امير يا طير حوران يا النادر اللي نظرتك مستحيله. بالعون عبد الله ولا فيه نقصان ما جابت بطون العذارى مثيله. الهيله اللي مختفى حين ما بان، الهيله اللي مختفى عقب ما بان وقفاته اللي للمتيه دليله. عبد الله الهذال من روس ويلان يوم النهاب الشلف حامي دخيله. عبد الله الهذال من روس ويلان يوم النهاب الشلف حامي دخيله. اسأل عن التاريخ يعطيك يا فلان تاريخ ابن هذال وش هو حصيله. وقف انا بعطيك نبذه علشان تسترسل الماضي وتاخذ نفيله. عن قصة المحروت وامير دوشان يوم السجين ما لهيت وسيله. عن قصة المحروت وامير دوشان يوم السجين ما لهيت وسيله. وقف لها في كل هومه بليهان حتى وفاز ابن الدخيل دخيله. يوم الزمن حكمه على السيف شامان، يوم الزمن حكمه على السيف شامان. صيت اللي من هذال مثل الوخيله. اطلق حديهم حر ما فيه نقصان، اطلق حديهم حر ما فيه نقصان. انا اشهد بالله اطلق حديهم حر ما فيه نقصان. انا اشهد انه لا وقف عن قبيله ونشهد خميس عقل المحاسن. ما دام للشعار وقفه وعنوان وكل حضر في لازمه ما توالى واعطى من المجوب في طرق الالحان. ابشر يا ابو الجراح داعيك عانى ترحيب تنساق باسم الرفيع حط للقول عنوان ترحيب تنساق للي نفانا. يا مرحبا ترحيب من قلب وانسان بك يا الامير اللي منور مكانه. يا مرحبا واعداد ما بارق المان واعداد ما تسقي زونه ثرانا. دليل يا منقيل من روس ويلان الطيب بين ما يبي له بيانا. حيك يا ابن هذال يا عالي الشام عبد الله اللعب طيبك جزانا. نفرح بجية حضرتك يا كحيلان ترحب بوجه العرب ومرانا.
واثني على الضيف الطريق الايمان اللي على النجوم محد الديوانه لبوا الدعوه وحضروا علشان اصلا الخطا بيننا والميانه يا مرحبا واعداد مع الهتان ترحيب تنتهي المشاعر غلان. سلامتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله حضوركم أيها الحفل الكريم. قصيدة ترحيب بالأمير عبد الله طلال الهذال المحترم، حفظه الله من كل مكروه، ونتمنى له الصحة والعافية وهو يرفل بثواب الفرح والعمر الطويل. وأهلا به في الحل والترحاب. القصيدة: يا مرحبا بابن هذال طيب الأنساب، والبصرة الفيحات رحب بعد بك حر. يا مرحبا بابن هذال طيب الانساب، والبصرة الفيحات رحب بعد بك. يا مرحبا ترحيب شخصا للاحباب، واعداد ما بان النجم واضحا لك. حر تحذر من عالي الاجبال لا خاف، ومن جون الزبير بيوتا نظمت لك. يا مرحبا بك عد ما يكتب كتاب، واعداد ما يدري علينا مجالك، وعد الجيوش وعد ما صف طابور، واعداد ما كنا نتمنى وصالك. الرجال على تلبية الدعوة، ونشكر كل من حضر ولبى الدعوة من السادة والمشايخ الكرام والمسؤولين والشعراء والذين تجشموا عناء السفر، ونشكر ابو جراح هلال عيون الرفيعي على الكرم والضيافة والاستقبال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ آل غيلان وشيخ التوبة، فأهلا وسهلا بهم.